نعم ربك يخففها تصبح أجمل مثل البشر. نعم ويحمون أجوار أبدا وجمال حمول جور عبدا يا سلايب الحمام. ربك يخففها وتصبح أجمل مثل البشر. ربك يخففها وتصبح على جمل مثل. نعم وسامع. نعم شوف الحمول جور أبدا سلايب الحمام. ربك يخففها وتصبح أجمل مثل البشر. الله الله الله. جبل حمول جار عبدا يا سلايب الحمارة. ربك يخففها وتصبح على جمال مثل القشارة. جبل حمول جار عبدا يا سلايب الحمارة. ربك يخففها وتصبح على جمال مثل. ربك يخففها وتصبح أجمل مثل القشار. ونرد عودة عجبال الكار لا يا ابو عمر. ونشوف كم من مربع يروس الشوامخ والصبار. صبار ونرد عوده عجبال الكار لا يا ابو عمر. ونرى يا عودة جبال الكار جبال الكيار لا يا ابو عمر. ونشوف كم من مربع يروس الشوامخ والصبار. كم من مربع يروس الشوامخ عجبال الكار لا يا ابو عمر. ونرى يا جبل الكيار لا يبو عمارة. ونجايا وكم من مربع رسال شوامخ وصبارة. ونرى يا جبل الكيار لا يبو عمارة. ونجايا وكم من مربع رسال شوامخ ونشوف كم من مربع يروس الشوامخ. نعم
كل شيء بأمره يكون في لمح البصر بصر والحكم له والملك له أمره تصاريف القدار كلام ابو عيسى كلام وقال كل شيء بأمره يكون في لمح البصر والحكم له والملك له كل شيء بأمره يكون في لمح البصر والحكم له والملك له بإيداد صاريف والملك بأمره صاريف الملك له والحكم له بيده كل شيء بأمره يكون في لمح البصر والحكم له والملك له بأمره صاريف قدار وباشر والملك له والحكم له بأمره صاريف قال كل بأمره يكون في لمح البصر قال كل شيء بأمره يكون وانقايا لك انقريا بأمرك يون بلمح البصر والملك له والمالك له والحكم له الهداية تصرف القدارة وانقايا لك انقريا والملك له والحكم له